اولا كنشكركم على هذه الالتفاته اللي التفتوا لينا، لان حنا كنحسوا بواحد الحقره كثيرة من طرف المسؤولين. حنا خويا بين عشية وضحاها جات السلطة المحلية ديال اللي تابعه للملحقات ديال حي الفلاح، كامل كافة الملحقات اللي كاينين في مولاي رشيد وقفوا لنا في الشارع. قال لك هو الشارع اللي شحال حنا داك الشارع هو اللي كنترزقوا من الله، هو اللي فيه لقمة العيش ديالنا. ما عرفناش حنا اش من بلاد غنمشيو لها، لان حنا مغاربة وكنحبوا الوطنية ديالنا وكن باغيين صاحب ديالنا، كنموتوا على ملكنا. ولكن هاد الناس راه ما خلوناش، جوعونا. لا حنا لا موالي الكراس، لا موالي الفراشة، اصحاب العربات المجروره، كافة موالي الماطر، كلشي جا. واش السلطة اش بغاتنا؟ فين بغات؟ اش بغاتنا نديرو؟ نمشيو للحبس؟ ما قادين للحبس. نمشيو نخونو؟ ما قادينش نخونو. حنا عندنا الاولاد، كي غدير؟ في غتعيش مع هاد الناس هاد؟ حنا خويا راه كنحسوا بواحد الحقره كثيرة. او حنا كنا عايشين في هذاك الشارع كنترزقوا من الله، بين عشية وضحاها قال لك طالع عبد القادر الصحراوي. عبد القادر الصحراوي صحراء قاحله، ما فيش. وقعنا في اصطدامات، واخا انه صحراء قاحله. النهار الاول وقفنا، وقعنا في اصطدامات مع اصحاب الطاكسيات، قال لك ما توقفوش حدانا لانكم نتوما كتهزوا ب2 دراهم ونص، حنا كنهزوا ب 100. ما يمكنش الراكب غيخلي 50 ويجي ل 100، ومن حقهم. ماشي السلطة دابا كتلاقي تقطع رزق برزق. حنا ما باغينش هذاك تقطع رزق برزق، راه قطع الاعناق ولا قطع الارزاق. ثانيا ملي جينا لعبد القادر الصحراوي اصطدمنا مع اصحاب الدراجات النارية كلهم، قال لك ما تخدموش معانا. triporteur ات. triporteur ات، العجلة الثلاثيه. ثالثا هودنا الخليفة بن اسماعيل، اصطدمنا مع اصحاب الكراول. اصحاب الكراول قال لك ما تطلعش لي الدار الحمراء اللي في الهراويين. رابعا الصدامات اللي واقعين مع الناس ديال اللي السكان اللي في الشارع، مول القهوة يقول لك ما توقفش حدايا، مول المختبر كيقول لك ما توقفش حدايا، مول اي بلاصة مشينا ليها ما مقبولينش. ما عرفناش فين غنمشيو، رغم ان حنا مرخصين، عندنا الرخصة ديالنا، عطينا صاحب الجلاله المرحوم الحسن الثاني الله يرحمه. وحنا دابا في ظل صاحب الجلاله محمد السادس الحقوق ديالنا كتهضم. علاش؟ حنا مواطنين مغاربة، حنا مغاربة وكنموتوا على مغربنا ونموتوا على ملكنا. من بعد هاد الاصطدامات واش لقيتو يعني الناس ديال الكراول لقيتو معاهم شي اصطدامات خايبة؟ لقينا اصطدامات خايبة، لانهم قال لك بالمنقاطع والسيوف، ولكن الاشخاص معانا اللي كلاو العصا، قسما بالله الا كلاو العصا. واحد شدوه قال لك شوف الصندوق ديال الكوش. حشومه هذا، راه عيب وعار. السلطة راه خصها تحمينا حنا، توفر لنا الفضاء فين نخدموا، ماشي طلقنا غير حيد ليا من الشارع وسير فين ما عجبك. هذيك راه ماشي قرارات. والسلطة ما تدخلاش زعما باش تفصل بيناتكم؟ ما دخلت السلطه، ما دخلت حتى شي حاجة. حنا كنشكيو من هذا الشيء، ولكن شي حاجة شي رده فعل باقي ما شفناهاش. الحد السابق ما شفناش شي رده فعل. وهاد البلاصة اللي نتوما فيها شي مدخول؟ ما كاينش المدخول. انا دابا رابط جايب ب 100 ريال، شريت من الزريعه 60 ريال، ها هي باقا 40 ريال عندي. شوف شحال من كلشي واقف، انا راه اكثر من 20 كوتشي هي واقفة. ما كاين اللي ما غتوصلش النوبة حتى 7 ولا 8. انا واحد 3 ايام هادي قسما بالله الا جيت من المسيرة بقيت واقف هنايا حتى 9 قلت له جيت ب4 البلايص، 4 البلايص من نعطيها العاود ليا كل 90 درهم، نعطيها لولادي ولا نعطيها؟ عندي ولادي كيقراو، عندي الدريات كيقراو، على 10 نعطيهم، اش غنصرف عليهم بعدا؟ حنا ما بقيناش كندويو حتى في حياتنا، انتم بقينا كنحسنوا، ما بقينا نمشيو للحمام، ما بقينا نديروا والو. هاد الناس راه جوعونا بزاف هاد العام. الناس الضعفاء اللي كاينين في عمالات مولاي رشيد كلشي جاع، مول الفراشة جاع، مول الكروسه جاع، مول الكوتشي جاع، مول الموتور جاع، كلشي جاع. انا خويا راه هذا الهدل. دابا المواطنين اللي كانوا يعني كيجيو لبلاصتهم اللي ما كيلقاوكمش ملي كنتو كتجيو، كيفاش كي اللي ما كيلقاناش، اللي عنده مسكين بيت 100 راه كيمشي ب 100، اللي ما عندوش راه كيمشي على رجليه. فاش غيمشي؟ راه مال مول الكوتشي غادي بيه، واخا تكون عنده 30، تكون عنده 40، تكون عنده 50، ما يكونش عنده. كاين الناس اللي كتجيب ولادها عند، كاين الناس اللي كتجي عندها ولا ولد ولا جوج ولا ثلاثه، كتقول لك عندي غير 50 ريال، كديها ما تقدرش تخليها. اش غدير؟ ما كاينش. حنا معاونين مع بعضياتنا، الدرويش كيحس بالدرويش، راه الدرويش كيحس بالدرويش. ولكن هاد الناس اللي الفوق اللي كيعرفها الشهرية ديالو دايزه، ما كيحسش بخو الدراوش ديالها. صافي هو الخلصة ديالو دايزه، تموت ولا دبر راسك. الباب اللي قصدناه من هاد الناس المسؤولين كيقول لك انا ماشي انا، القرار جاي من الفوق. ما عرفناش هاد القرار ديالنا. هما كانوا كيقولوا لكم بانه راه زعما غيديروا معكم الحل، يعني كانوا طمأنوكم انهم هما غيكون معاهم الحل. ورا الحل اللي داروا لينا هو انك فوت حيد من الشارع اللي كتاكل فيه الخبز وطلع تصطادم مع عباد الله الفوق. صافي هادشي اللي كاين، طلعت للحرب. صافي هادشي اللي كاين. راه ماشي كاين شي حل بانك راك مضمون ليك غادي يخدم، ما كاينش شي حل بانه راه ضامن ليك رزقك. الضو مع ان الله هو اللي كيضمن الرزق، راه ما كاينش شي حل بانه راه مضمون لك سير تخدم. صافي سير الله يجعلك ما توقف. كيقول لك حيد لي غير من هنا ودبر راسك، شغلك هذاك، ومني شغلي انت هو المسؤول. على لا ما كنتيش مسؤول عاد من غنمشي انا. شنو الرسالة اللي تبغي تقول لهم؟ الرسالة هو انه كنطلبوا من هاد الناس المسؤولين يتخذوا القرار، يديروا اعاده النظر في هذا القرار المجحف في حق هاد الناس ديال الكواتشه. ناس ضعفاء وكيتعاونوا مع الضعفاء. ما عندكمش نقابة كدوي عليكم؟ كاينه النقابه، كاين، ماشي ما كاينه، كاينه النقابة اللي كدوي علينا، ولكن ما كدويش علينا. دابا النقابة هنا اللي دوات علينا هي اللي وقعتنا في هذا المأزق. بحالاش؟ ومشى واحد الناس مشاو، رغم ان هذاك القرار حين هما واخا هضروا على هذا القرار هذا ديال الشارع، حين هما قال لك قرار المنع ديال الشوارع الرئيسية جاي من مجلس المدينه. هاد الناس ديال النقابة كنشكروهم لانه خلاو لينا عبد القادر الصحراوي والنواحي. صافي خلاو لنا عبد القادر الصحراوي والنواحي باش ندوروا فيه، اما الا كل ما كانش هي ما غاديش نبقاو ندوروا حنا كاملين، رغم ان عندنا الرخص مرخصين وعندنا كلشي. السلام عليكم ورحمة الله. هاد الناس اخويا راه تضروا، دابا حولوهم لهاد الشارع حقا، وانا ديال الشارع راه ما كيصوروا فيه والو. دابا الناس هذا كيما كتشوفوا ما واقفين، قضية واقفة عندهم، ما كيصورش الماكلة ديال البهيمة ديالهم. الناس دابا راه من نهار اللي حولوهم لهاد الشارع راه كيخلصوا الماكلة من جيوبهم، يعني راه حولوهم لهاد الشارع. هاد الشارع كل واحد كيعاني من قلب، ولاو هما الكواتشات هما بالتهديد. جاو الناس ديال المطار، جاو الناس ديال الكراول. حنا ما غنقطعوش الرزق ديال اي واحد، كل واحد رزقه عنده. وين حنا راه رزقنا حتى حنا هضرنا بسيفتنا ككواتشه، عربات مجرورة لهم رخصه ولهم مسائل ديالهم، وهذوك الناس لهم شأن ديالهم. راه كيقول لك الانسان قطع الرقبة ديالو ما تقطعش ليه الرزق ديالو. حنا كنطالبوا غير بشي بديل لهاد الناس هادو. هاد الناس راه قلت لك ديك النهار راه كاينين اربعة العائلات خمسة كيعيشوا في كوتشي. راه ملي كيوقف الكوتشي بنادم هنا، راه كيف قال لك السيد اللي قبل مني، الناس راه بوشي جارو، الناس راه ولاو كيجبدوا من حوايجهم وكيوكلوا الخيل ديالهم. راه كاين العود الايام دابا كياكل 14 رمية هنا في النهار، مول الكوتشي ما كيصورهاش، عاد الناس اللي خدامين معاه. دابا حنا كنطلبوا شي حل مزيان من عند سيدنا ولا من عند الناس المسؤولين، وشكرا. دابا نتوما ما يحاولوكم، ما لقيتو مشاكل مع اصحاب transport الاخرين لا؟ بزاف ديال الناس كيولينا بحال الناس تما كانوا كيترزقوا على الله تصبحوا محبوسين. سمعونا حنا غنطلعوا، قال لك اودي لا ما تطلعوش عندنا. حنا ما حنا مضرورين، حنا ما عرفناش راسنا فين غادي نتجهوا. شكون هما موالين transport اللي لقيتو معاهم مشاكل؟ منهم مالين الكراول ديال الشيشه، الله يكون في عوانهم، تا هما كيترزقوا على الله من الكراول ديالهم، الله يكون في عوانهم. يعني كل واحد يعلم الله شحال دار في المهنة ديالو، يعني ما يمكنش واحد الانسان عايش واحد 18 عام ولا 20 عام بواحد الحرفة وتجي ما بين عشية وضحى وتحيدها ليه. يقدر يكون شي بديل، يعني كاينين شباب تما هما خدامين، هما المطر هما كذلك هو مثال. كاين اللي كان عنده كوتشي معانا، كاين اللي كانت عنده كرويله، يعني ونقص الموتور حتى هو ما غاديش نقدر انا غنضمن لي رزقه ولا غادي نحمل لي رزقه ديالو. حنا كنهضروا على القطاع ديال الكواتشه، لهم تنظيم، عندهم رخص ديالهم، عندهم قانون ديالهم. الله يجازيكم بخير، حنا راه كنهضروا غير على هاد الناس هادو. هاد الناس راهم تضروا من ناحية الرخصه، من ناحية السمار ديال العود، من ناحية الماكلة ديالو. راه ولينا كنضروا، راه ما كنلقاوش باش ناكلوا حتى الخير ديالنا. شنو المطلب ديالكم؟ والمسار ديالنا هو ضايع، ما بقى عرفنا راسنا فين غنسدوا، لا حنا ولا الجيل اللي جاي من ورانا. المسار ديالنا ما بقيناش عرفنا راسنا فين غنسدوا، شي كيقول لك دوسوك، شي كيدور جلسوك، يعني حنا والله الا ما عرفناش فين غادي نعطيو روسنا، لا حنا ولا بهايمنا. اشترك الآن في قناة أشواق تيفي وفعل الجرس ليصلك كل جديد، وشارك الفيديو على مواقع التواصل الاجتماعي. أشواق تيفي، جريدة إلكترونية وطنية شاملة ومستقلة.